السلام عليكم شباب. هاي زوجين بانكس سيراد السعودية، بس هذا تبزير، هذا الحمام تبزير، طيور جوكر مال ذكاء، تقدر تضرب على اي حمام. طيور راقية ما شاء الله، زوجين جاهزات، زوج لبخ نيلي وزوج يصفن صدر وذيل او همي لبخين، نرس واحد. المهم هاي طيرة وفحل، وهاي طيرة وفحل، طيور مصفية وامورها كلها تمام. سعر الزوج 200,000. توفيق للجميع يا رب.